صباح الخير، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مسقعه باللحمه، بس مش هنعملها باللحمه المفرومه، هنعملها بشرايح اللحم الرقيقه اللي هنستخدم معاها الصوص باربيكيو عشان تطلع مدخنه. هتبقى مسقعه باللحمه المدخنه والجبنه وخلطات كمان جميله معانا. يلا بينا نشوف هنشتغلها ازاي. دلوقتي هنشوف المكونات اللي موجودة معانا. طبعا بطاطس أنا قطعتها ترانشات زي ما انتم شايفين كده. فلفل رومي ألوان، ممكن تقطعوه ترانشات، ممكن تقطعوه طويل زي ما انتم شايفين كده. كمان جبت بتنجان شرايح برضو نفس سماكة البطاطس تقريبا. حطيت عليه شوية ملح عشان يطلع المية بتاعته. بعد كده هرش عليه شوية دقيق وأحمره بعد كده في الزيت. شرايح اللحمة الجميلة بتاعتنا شايفين رقيقة جدا ازاي، هتدي طعم جميل جدا. طبعا هنتبلها الأول وبعد كده نسويها لوحدها وبعد كده نحطها مع بقية مكوناتنا. زي ما انتم شايفين احنا جبنا البطاطس بتاعتنا، نزلنا بيها في الطاسة بتاعتنا اللي فيها زيت غزير. هحمرها شوية. أول ما تغير لونها على طول نرفعها، مش هنستنى طبعا لما تغمق جامد. طبعا في ناس بتحب تشوح البطاطس في زيت قليل، ممكن تعملي كده وممكن تحمريها بالطريقة ديت. زي ما انتم شايفين احنا دلوقتي رفعنا البطاطس بتاعتنا ونزلنا بالبتنجان. ما تنسوش تعفروه بالدقيق كويس عشان بيخليها وحدة الباذنجان ماسكة في نفسها كويس، ما تبقاش طرية بعد ما تتحمر، وكمان ما تمصش زيت جامد، ولما تحطها بعد كده على المناديل بعد ما نطلعها تنشف منها الزيت على طول. دلوقتي زي ما انتم شايفين احنا نزلنا بالفلفل الالوان بتاعنا، برضه هنحمره في الزيت بتاعنا ونطلعه كمان شوية وبعد كده نشوح اللحمة بتاعتنا. دلوقتي هنجيب شرايح اللحمة بتاعتنا اللي احنا هنشتغل بيها، هنحط عليها ملح، فلفل اسود، بابريكا، وصوص او الصوص اللي هو السموكي صوص او الباربيكيو صوص. بس في ماركات بتتباع بيبقى مكتوب عليها هيكوري، نوع من انواع الباربيكيو صوص، بيبقى مدخن جامد قوي، بيدي طعم التدخين للحمه. لما نتبل اللحمه بيها وبعد كده نشوح اللحمه على النار بيخلي اللحم ليها طعم التدخين الجميل للمسقعه بتاعتنا. زي ما انتم شايفين احنا نزلنا شرايح اللحمه بتاعتنا اللي واخده باربيكيو صوص الهيكوري المدخن، هنشوحها في الطاسه بتاعتنا كويس. طبعا انتوا مش شايفين الريحه، انا اللي شاممها بس صدقوني لو استعملتوا الصوص ده هيديكم الريحه الجميله جدا وهيديكم الطعم اللي يخلي الطعم مختلف خالص عن اي لحمه قبل كده دقتوها. دلوقتي بعد اللحمه بتاعتي ما خلاص شبه استوت ونزلت الخلاصه بتاعتها وعملت صوص جميل، نزلت بطماطميتين قشرتهم وقطعت واحده منهم وعصرت التانيه، وكمان حطيت معاهم نص معلقة أو معلقة صغيرة من الصلصة المركزة، ونزلت بيهم هنا في الطاسة بتاعتي اللي فيها اللحمة عشان نكمل اللحمة تسوية مع الصوص والصلصة الجميلة دي وصلصتنا تتسبك. مفيش غير ان انا اظبط لها الملح والفلفل الاسود بتاعها، وممكن كمان اديها نص مكعب مرق الدجاج عشان تتسبك وتدي طعم جميل، وبعد كده نستعملها في المسقعة بتاعتنا. دلوقتي زي ما انتم شايفين انا جبت البايركس والصينية بتاعتي اللي ادخلها الفرن، حطيت من تحت شوية من الصلصة او من الصوص اللي احنا عملناه مع اللحمة، وبعد كده رصيت طبقة بطاطس زي ما انتم شايفين. دلوقتي هننزل بشوية من الصوص مع اللحم وبعد كده نرص البتنجان والفلفل. زي ما انتم شايفين احنا نزلنا بطبقة من اللحمة مع الصوص اللي هو فيه طعم التدخين والطماطم. دلوقتي هننزل بالبتنجان والفلفل بتاعنا. زي ما انتم شايفين منظر صينيتنا جميل قوي، نزلنا بطبقة البتنجان فوقيها الفلفل الرومي الالوان، المنظر جميل جدا. دلوقتي بس اللي فاضل ان احنا ننزل بشوية كمان من الصوص من فوق. شايفين منظر صينيتنا جميل خلاص بعد ما حطينا عليها الصوص اللي هو الطماطم مع الباربيكيو وحتة اللحمة جميلة جدا. خلاص هنقفلها دلوقتي بورق زبدة مع سيلفر فويل أو ورق ألمونيوم وندخلها الفرن من تحت، بس تاني رف من تحت. هنشغل الفرن بتاعنا من تحت بس، وبعد كده نبقى نفك الغطا وندخلها شواية. زي ما انتم شايفين خلاص الطاجن بتاعنا طلع من الفرن. أنا حطيت عليه من أطرافه شوية جبنة موتزاريلا
وبعد كده دخلوا شواية. جبنة تدي منظر حلو وتدي طعم ظريف جدا. خليت برضو الحتة من النص باينة عشان تبان الألوان الجميلة معانا. منظر النهائي للطاجن بتاعنا النهاردة بتاع المسقعة جميل جدا. زي ما انتم شايفين الحشوات بتاعتنا، اللحمة والفلفل والبتنجان والبطاطس، الجبنة كمان عملت شغل ومنظر جميل قوي. لو حبينا ناخد قطعة نقدمها الحشو. كمان الصلصة اللي حطيناها في النص وتحت عملت تسبيكة وطعم جميل جدا. شايفين الجبنة بتمط ازاي. اللي ياخد قطعة زي كده مع شوية رز أبيض وجبة جميلة جدا. ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب، تشتركوا في القناة، تبعتوا لنا أي كومنتس، لايك. أشوفكم قريب، مع السلامة.